وده كعك اليانسون الصحي اللي ممكن تاكل منه كل يوم في رحله التخسيس بتاعك وتخس من غير اي حرمان، من غير سكر، من غير خميره، بمكونات متوفره في كل بيت واقتصاديه جدا. بيطلع هش ومقرمش وطعمه خطير، احلى من بتاع الافران والمخابز. قطعتين منه في وجبه سناك جنب اي مشروب هيحسسك بالشبع ل4 ساعات بدون اي مبالغه. خطير في الشبع. وكالعاده جربوا واحكموا انتوا بنفسكم، وما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناه عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقه التحضير على طول. الدقيق اللي هستخدمه معاكم في الوصفه النهارده نوعين من الدقيق، هو دقيق الشعير ودقيق القمح الكامل، الاتنين من شركه سنبله الفرات. اللي مش متوفر عنده الدقيق ده فالوصفه دي ينفع فيها اي نوع دقيق شعير واي نوع دقيق قمح كامل عادي. طيب هل ينفع الوصفه نعملها بنوع واحد بس فيهم، قمح كامل بس او شعير بس؟ طبعا. واللي عايزها بالشوفان كمان بس عادي تنفع جدا. معايا كوبايه من دقيق القمح الكامل ونص كوبايه من دقيق الشعير. هضيف عليهم نكهه اليانسون. طبعا اللي عايز البسكوت يتعمل باي نكهه هو حاببها عادي هينفع، يعني عايزه قرفه حطي، عايزه فانيليا حطي، برتقان، معلقه صغيره بيكنج باودر. سكر دايت للتحليه انا هستخدم سكر استيفانا، ده نوع من انواع سكر استيفيا بس سعودي. الباكو بيبقى 2.5 جرام. المقدار ده كوبايه ونص من الدقيق بيليق عليها قوي بالنسبه لي انا كسكر 3 معالق كبيره. انت بقى شوفي ذوقك في السكر ايه وزودي قللي زي ما تحبي. اي سكر دايت انت بترتاحي عليه استخدميه مفيش مشكله. المهم بس انه يكون مش بيأثر على ان البسكوت يطلع معاكي طري، لان في انواع من السكر الدايت زي مثلا سكر نوكال هو ممتاز وكل حاجه ولكن مع البسكوت بيطلع طري، ده بناء على تجربه. طيب هل يا مها ينفع استخدم عسل في الوصفه دي او دبس تمر؟ لا، السؤال ده لازم يتكرر مع كل بسكوت يا جماعه. العسل ودبس التمر بيأثر على ان البسكوت يبقى معاكي طري. كده هزود الزيت او الماده الدهنيه عموما. الزيت هو اكتر حاجه بتساعد على قرمشه البسكوت مش الزبده، عشان كده انا بحب جدا الزيت في الوصفات بتاعه البسكوت. ربع كوبايه من الزيت كفايه قوي. ممكن تستخدمي زيت جوز الهند او زيت الزيتون. وانا ثبت كوبايه يا جماعه في قياس كل حاجه معايا لغايه دلوقتي قست بيها كوبايه ونص من الدقيق، ميكس دقيق شعير على قمح كامل، وربع كوبايه من زيت جوز الهند او الزيتون. وهي اللي هحط فيها الميه اللي هعجن بيها واقول لكم في النهايه هحتاج تقريبا قد ايه. لما تيجوا تنفذوا الوصفه اعملوها زي بالظبط. انا ما عملتش بالجرامات، بالكوبايه سهل جدا، اي كوبايه عندكم في البيت وبنفس الطريقه والخطوات اللي بتشوفوها معايا في الفيديو، مفيش ابسط واسهل من كده. هبدا انزل بالميه تدريجي كده مع التقليب لغايه لما تشكل معانا عجينه سهله التشكيل. طيب يا جماعه عجينه البسكوت علشان يطلع معاكي بسكوت مقرمش مش طري، ما بتخليش معاكي عجينه البسكوت طريه ملزقه. طريه ملزقه دي يعني نتيجه بسكوت في النهايه طري برضو، ماشي. لازم عجينه البسكوت تبقى عجينه سهله التشكيل معاكي كده ومرنه بس مش ملزقه في الايد. اللي بالكوا قوي من التكات اللي انا بقولها لكم، هي دي اصلا نجاح الوصفه بيبقى في التكات دي. واللي ما بيكملش معايا الفيديو وبيروح يعمل مع نفسه الوصفه تطلع بقى طريه، تطلع مش معرفش مين، ما يرجعش يقول لي ده انا عملتها وطلعت طريه. لا، انتوا ما اتفرجتوش على الوصفه ولا كل التكات اللي انا بقولها، فبالتالي فشلت معاكم، لان دي نتيجه طبيعيه. الفيديو معمول علشان انتوا تستفيدوا. انتوا بتختاروا تروحوا تخطفوا المقادير وتروحوا تعملوها مع نفسكم من غير ما تسمعوا كل اللي انا بقوله، فبالتالي بتبوظ معاكم. شايفين العجينه معايا تحفه، مرنه وطريه وجميله بس مش ملزقه في الايد، يعني لو عملت كده ما بتلزقش في ايدي وبنشتغل بيها على طول من غير ما تريح ولا حاجه خالص. هاخد كده قطع صغيره، بصوا كده مثلا اعملها كده زي رول الاول، بعد كده ابدا اقفلها كده. ممكن اديها ضغطه بالشكل ده وترصيها في صينيه مدهونه مسحه من الزيت. نعمل قطعه كمان مع بعض. التشكيل زي ما انتم شايفين انا بحاول ازاي يكون قطع صغيره عشان يطلع معايا عدد اكتر، بدل ما ناكل قطعه واحده لا ناكل قطعتين 3. شايفين مرونه العجينه؟ ولا هي مفروله بتتقطع مني ولا هي ملزقه. كل دي من عوامل نجاح العجينه. او بقفلها بالشكل ده واحاول اداري التقفيله على قد ما اقدر. عايزه تسيبيها كده ماشي، عايزه تديها ضغطه كده ماشي، زي ما انتوا عايزين. وترصيها في صينيه مدهونه مسحه من الزيت. طيب مع افتراض العجينه بتاعتك كانت مفروله يعني ايه؟ يعني بتتقطع وانتي بتشكليها، ماشي، جافه يعني، فيبقى هي محتاجه شويه ميه بس مش اكتر من كده. طيب لقيتي العجينه بتاعتك ملزقه يبقى انت زودتي شويه السوائل في الوصفه.
برضو مفيش اي مشكله، بتاخدي شويه دقيق بتظبطي بيهم العجينه لغايه لما تبقى معاكي مرنه بس مش ملزقه مش بتلزيقه. يعني سهل قوي ان انت تتعاملي مع العجينه وتظبطيها، ما فيهاش اي صعوبه والله. ده معايا بيكون شكل البسكوت بعد ما خلصته كله بنفس الطريقه كده. دلوقتي هدخله الفرن على درجه حراره 180 في الرف الاوسط. ده معايا يا جماعه بيكون شكل كعك السمسم او بسكوت السمسم زي ما انتوا عايزين تسموه، بجد تحفه وما بياخدش وقت خالص في العمايل بتاعته، كمان يعني اقتصادي قوي قوي زي ما شفتوا معايا كده. وصفه تحفه، الريحه بقى عالميه مش قادره اوصفها، مقرمش وخطير زي ما انتوا سامعين كده، تحفه والله. ما دقت في حلاوه بسكوت بالشكل ده باليانسون، رائع. انا من عشاق بسكوت اليانسون يا جماعه، بحب جدا. كنت اشتريه من المخابز والافران بس ده طبعا مش صحي خالص، بالدقيق الابيض وبالسكر وبزيوت مهدرجه. فاللي انا عاملاه في البيت نفس الطعم وفي نفس الوقت صحي جدا، كل مكوناته صحيه. فانا فرحانه جدا من النتيجه اللي انا وصلت لها، الحمد لله. بعمل لنفسي كل حاجه في البيت صحيه ومبسوطه جدا. الناس بتعمل ورايا الوصفات وهي واثقه انها هتطلع ناجحه، وفعلا بتطلع ناجحه الحمد لله. انصحكم تعملوا ضعف المقادير اللي انا عاملاها النهارده وتحتفظوا بيه كده في علبه، مش محتاج تلاجة، هو بس لما يبرد خالص احتفظوا بيه في علبه واقفلوها تكون بتتقفل حلو يعني علشان ما يدخلوش رطوبه ويطرى معاكي. بجد مش هتستغني عنه طول رحله التخسيس بتاعك، تحفه طعمه خطير. وفي نهايه الفيديو حابه ان انا افكركم بمجموعه من الوصفات اللي عملتها معاكم في القناه مؤخرا. طبعا اول وصفه وهو خبز الريف بدقيق الشعير، وده كان مفاجاه بالنسبه لي من جمال طعمه، احلى من الفطير حقيقي. بصوا طراوه العيش وفي نفس الوقت من غير بيض من غير خميره، مكوناته سهله جدا واقتصاديه قوي قوي. اهم حاجه اختيار نوع الدقيق المناسب علشان نجاح الوصفه، مش اكتر من كده. تاني وصفة معايا وهي كيكة القمح الكامل اللي من غير سكر ومن غير دهون، بسعرات حرارية قليلة جدا. الكيك رغم ان ما فيهوش اي مادة دهنية ولا زيت ولا زبدة ولا سمنة، لكن طالع هش واسفنجي وطعمه خطير. طبعا ما اقولكوش على كمية الشبع اللي هتحسوا بيها مع الكيك ده. تالت وصفة وهو بقسماط الشعير من غير يا جماعة اي نوع دقيق تاني، من غير خميرة، اقتصادي جدا وبيطلع هش ومقرمش وطعمه خطير. ممكن تاكليه بقى كبديل للعيش وممكن تاكليه كمقرمشات يعني كده سناك جنب كوبايه الشاي بتاعتك. طبعا كل الوصفات دي هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. لسه هنعمل مع بعض ان شاء الله حاجات اكتر واكتر، شجعوني واستنوا كل الجديد.